رفعت الإمام الذبيح أذانا. بقلم ملك. أبكي فيحسبني الورى أرثي، فمن أرثي؟ أأرثي الحسين الشهيد؟ وقد قال رب الحسين: بسم الله الرحمن الرحيم، ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا، بل أحياء عند ربهم يرزقون. وهل آمن على شريان روحي إنسان عيني ونور قلبي، سوى أن أراه يضمه خير الخلائق خير العباد؟ أأبكي حسينا؟ أأبكي فراقه وهو في قلبي؟ أأبكي دماه ومنها يطل النهار؟ بل أبكي نفسي، أبكي الورى، أبكي السماوات والفلوات. أما من سبيل يا قرة عيني إلى لقاء، لقاء ليس بعده فراق؟ أما من سبيل لقلب المعفر بين الوحول، لروح المسجاة بين الذنوب؟ أما من سبيل إلى كربلاء؟ حبيبي حسين، حبيبي، وكل كلام الولاء عهود الفداء وبذل الدماء، تروع نفسي، تشظي وجودي، وتذري دموعي مهب الرياح. ففي الامتحان يذوب الكلام، وتبدو النفوس بدون قناع، فما شكل نفسي بدون القناع؟ ويوم انكشاف الوجوه، سفير الحسين يخلى وحيدا غريبا طريدا. ويوم انكشاف الوجوه، رسائل نصرة سبط الرسول تسطر سهما بنحر الرضيع، وماء الفرات يروى النجيع. وزينب، آه لزينب، من حزن زينب، بطولة زينب، ومن عزم زينب وأسرارها، تجيد القيادة، تصون الأمانة، تكف الصياط، تلم الشتات، تشل العتاة. ترى لو سعيت إلى كربلاء، فهل كنت أرصد سيل النبال بأحداق صقر، أميل بجسدي ذات اليمين وذات الشمال، لأتلقاها وساما وساما بصدر رحيل، فتدفق منه ينابيع عشق وماء الوضوء، وضوء أخير فأحيي الصلاة؟ تراني إذا ما سعيت إلى كربلاء، فهل مثل زينب كنت تلوت المصاب الفجيع أمانا، نشرت أكف الكفيل لسانا، رفعت الإمام الذبيح أذانا؟ وإلا فما الدمع إلا سيول تعيث ظما في كياني، وما الحزن في جوهر القلب غير انتفاض سلاني، وما التلبيات لنعم الأمير سوى كتب النصرة الخائنة؟ وإلا لكانت وعودي، أيا ليتني كنت بابا ويوصد في وجه مسلم، وكان سلامي عليكم يسطر سهما بنحر الرضيع، ونهر الفرات يروى النجيع، وفوزي العظيم انهزام ذريع. فما شكل نفسي بدون القناع؟ أريد أراني ولائي عهودي وعشق الحسين، فدمعي لهيب يكي الوجنتين، وضربات صدري وخفقات قلبي زلازل ترجف في الخافقين. أزيل القناع، وها كربلاء أمامي وخلفي وفي الجانبين وكل البقاع يدور الصراع. أرى الحر يرتعش القلب في صدره مثل ماء الفرات، يخير نفسه ما بين وادي جهنم وجنة عدن، يؤوب ويندم فيلقي الفتاة، ويختار درب الشهادة ويلقى الحياة. وها عمر بن سعد يرى الحق قيدا وملكا يضيع، تغره دنيا الأماني، اقتل حسينا وتطف العشي، فلا يختار على الري شيء، ويزهو قتلت ابن بنت النبي، ويخسر هذه وتلك الشقي. محال أنا لن أبيع الإمام،
هنا كربلاء، حملت اللواء، أجبت النداء، لبيك يا زينب، لبيك يا حسين، لبيك يا حسين، لبيك يا حسين.